في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. لله تكبير لله تكبير القرآن الآنو لله تكبير واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. لله تكبير ما شاء الله احسنت جميل بارك الله فيك يا رب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض لله تكبير لله تكبير ما شاء الله.
সাউন্ড চলে যায় ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته لله تكبير لله تكبير ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت لله تكبير لله تكبير منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا لله تكبير ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع وتوفنا مع الأبرار إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا
الميعاد إنك لا تخلف الميعاد لا لله تكبير لله تكبير على القرآن الآلو لله تكبير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لله تكبير لله تكبير قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم لم يلد ولم يولد ولم يأكل له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم.